تم تقسيم السياسات الثقافية عموما لأربع أنماط. هذا طبعا نتيجة جهد بحثي، ولكن دائما ممكن تطوير طريقة تفكيرنا تحديدا بالمنطقة العربية اللي بكل بلدانها تقريبا بتعيش ظروف استثنائية لأسباب مختلفة سياسية واجتماعية واقتصادية وإنسانية وإلى آخره. ولكن بضل مهم نتعرف على هاي الأنماط ولو على مستوى التعلم، وبعدين نعيد النظر بطريقة التفكير فيها. فهي أربعة أساسية. النمط الأول هو نمط المهندس، اللي حيكون يمكن الأكثر سهولة إنه نفهمه لأنه هو شائع جدا بالمنطقة العربية، واللي هو النمط اللي مبني على مركزية قوية جدا في إدارة وحوكمة العمل الثقافي بالبلد المعني. هذا بيعني إنه في بنى مؤسساتية حكومية بالضرورة وبالمطلق تدير العمل الثقافي سواء على مستوى الإنتاج أو التوزيع أو العلاقة مع المجتمع من خلال وزارات الثقافة أو الهياكل الأخرى المتعارف عليها. النمط الثاني واللي هو نمط المصمم. إذا بنفكر بالمنظومة الثقافية بفرنسا ممكن نقدر نحلل هذا النمط شوي، واللي هو كمان فيه مركزية عالية، ولكن أكثر معني بسؤال علاقة الثقافة والفنون بالمجتمعات. بيشتغل من خلال مؤسسات مركزية ولكن مرتبطة بمؤسسات منتشرة في كامل أنحاء البلاد، هي اللي بتكون عم تنفذ ضمن المجتمعات اللي بتشتغل فيها الخطط الثقافية. النمط الثالث بنسميه الراعي، واللي بيجي من معنى الرعاية بهذا المعنى المباشر للكلمة. هون بقى بتبلش تختفي المركزية الثقافية في إدارة وحوكمة الثقافة والفنون. مثلا بريطانيا الراعي هو نمط ما زال بيتبع نماذج وخطط وطنية عامة للبلد ككل، ولكن بيحتمل الكثير من التنوع على مستوى الإبداع والمحتوى الثقافي والفكري والفني اللي بيتقدم ضمن البلد. النمط الأخير اللي هو الأغرب علينا إذا عم نقارب مع المنطقة العربية بنسميه الميسر. ليش بنسميه الميسر؟ لأنه دور الدولة فيه جدا محدود، أو فينا نقول معدوم حتى. هون أكثر بتكون العمل الثقافي والفني حر بالمطلق، معتمد على المبادرة الذاتية والفردية للمؤسسات الأهلية، اللي هي المؤسسات الوحيدة الموجودة أساساً، وهي اللي بتنتج الثقافة وبتشتغل على التوزيع والوصول سواء عم نحكي عن السوق أو عم نحكي عن المجتمع. بالحالتين المؤسسات الأهلية المستقلة هي اللي معنية بالعمل الثقافي. يرتبط نموذج السياسة الثقافية مباشرة برؤية الدولة للثقافة ولدورها، لأن مفهوم السياسات الثقافية يعتمد على تحديد معنى الثقافة. إذا عم نفكر بنمط السياسة الثقافية ورؤية الدولة للثقافة، خلينا نذكر إنه السياسات الثقافية هي مجموعة الأفعال الحاضرة أو الغائبة فيما يخص الثقافة، وبالتالي لما دول ما عم تحط سياسة ثقافية هي بتكون عم تعمل ستيتمنت أو مقولة واضحة عن كيف بتشوف الثقافة. مشان هيك عادة بندرس السياسات الثقافية بغيابها كمان. يمكن لازم نرجع خطوة لقبل ونحكي أصلاً عن المنظومة السياسية والنظام السياسي بالبلد، وكيف بيرتبط نمط السياسة الثقافية برؤية النظام السياسي لدوره كنظام سياسي. مثلا بنمط المهندس الثقافة أصلا هي عندها دور مسيس إلى حد كبير، غير معني تماما بحرية التعبير أو بالجودة الإبداعية على قد ما هو معني بالرسالة السياسية وبتعزيز التوجهات السياسية
والإيديولوجية اللي بيتبناها النظام السياسي عند المتلقي للعمل الثقافي. فهون الثقافة لها معنى مختلف تماماً عن معناها بنمط مثل نمط الميسر، بالمكان اللي تعريف معنى كلمة ثقافة يرتبط تماماً بالمجتمع وبالفنانين وبالمؤسسات الثقافية المستقلة اللي هي بتقود عملياً حوكمة المنظومة الثقافية بالبلد. إذا بنطلع على المنطقة العربية بنشوف إنه في أنماط أو في بلدان عندها أنماط كتير واضحة. إذا بنطلع على سبيل المثال إنه بسوريا النمط اللي موجود بالصين وموجود بالاتحاد السوفيتي كان لكتير سنين موجود، حيث إنه المؤسسة الرسمية هي بتقدم نفسها كراعي ومنتج ومسؤول عن الإنتاج الثقافي. نفس النموذج كان موجود لسنين بالجزائر، موجود نسبيا بمصر لسنين كمان، وهون عم بحكي قبل الثورة حقيقة. بينما بلبنان كنا بنشوف انه النموذج الميسر، حيث الدولة مو موجودة او المؤسسة الرسمية، ولكن في بيئة بتسمح انه في كتير انتاج ثقافي ينتعش ويتحرك. في لبنان تلعب الدولة دورا محدودا في الحياة الثقافية. تم تمويل البنى التحتية الثقافية لحد كبير من خلال المؤسسات الدولية والمبادرات الخاصة. ممكن بالمغرب وبالأردن على سبيل المثال نحكي على نمط الراعي، ففيه شخصيات على مستوى سياسي عالي ترعى الثقافة والفنون وإلى آخره. الجزائر عرفت مرحلتين، يعني مرحلة ما قبل 99 يعني قبل مجيء الرئيس بوتفليقة، وثم فترة بوتفليقة والفترة الحالية. في الفترة السابقة يعني منذ استقلال الجزائر التي انتهجت كما يعرف الجميع الخيار الاشتراكي السوفيتي، فكان هذا النموذج الاقتصادي والاجتماعي قد يعني أثر في القطاع الثقافي بطريقة مباشرة. بعد مجيء بوتفليقة سنة 1999 أوهم الجميع أن الجزائر ستسير نحو رأسمالية وليبرالية وسوق اقتصاد السوق إلى آخره. فهنا ظهرت أولى دور النشر في الكتاب وأولى دور الإنتاج السينمائي والسمعي البصري، ولكن كان وهما لأنه كل هؤلاء كانوا يشتغلون بالمال العام. يعني نحن هنا يعني في وقت سياسة ثقافية غير واضحة، سياسة ثقافية لم تكتب بعد. لو نحكي على ليبيا مثلا، فخلال 7 عقود هي في الواقع عمر الدولة الوطنية في ليبيا، الدولة الحديثة نتحدث، فكانت دائما الدولة هي اللي تحتكر في صوغ السياسات وفي تنفيذ الخطة الوطنية وفي الإنفاق عليها من ميزانية الدولة كاملة، دون إشراك قوى المجتمع المدني في صوغ هذه السياسات أو في تنفيذ الخطة الوطنية. هذا النموذج يتعارف عليه باسم النموذج المهندس. وإن كانت ليبيا مؤخرا يعني بعد التحولات الكبرى اللي حدثت سنة 2011 بدأت تتجه تدريجيا باتجاه نموذج ثاني، وهو النموذج المصمم، واللي يكون فيه كتل أخرى غير حكومية تحاول أن تكسر حدة صوغ السياسات من قبل الدولة وتنفيذ الخطة الوطنية. ال10 سنوات الأخيرة من الثورة أهم نقطة التي يعني خلفت أكثر من الغموض أو عدم الشفافية هي عدم الاستقرار السياسي، عدم مواصلة سياسة ثقافية أو سياسة عامة للدولة بالاختلافات بالطبع للحكومات المتتالية اللي خلت السياسات الثقافية آخر اهتمامهم. يعني تغيير النمط أو تغيير الاستراتيجية للسياسات الثقافية في البلاد هو حقيقة لم تكن موضوع من الأولويات في البلاد، لأنه البلاد مرت بعدم استقرار سياسي وفترات صعبة جدا مع الإرهاب والاغتيالات السياسية. هو سؤال بحطنا تماما أمام مساءلة كيفية أصلا إقرار سياسة ثقافية في بلد معين. القطاع الثقافي يفترض هو شريك في وضع السياسة الثقافية، مش بمعنى أنه هو يقر
أو هو حتى يعمل الصياغة النهائية لها حتى لو كان ذلك ممكن. ولكن كشريك في وضع السياسة الثقافية يفترض أنه أولوياته تنعكس في هاي السياسة. هلأ تطوير السياسة الثقافية شيء، ولكن تغيير نمط السياسة الثقافية موضوع آخر تماما. تطوير السياسة الثقافية هو شيء يفترض بيصير بشكل طبيعي وتراكمي، وكل فترة زمنية أي سياسة ثقافية إلى زمن معين ما أبدية، فهذا طبيعي. ولكن أنه نوصل بتغيير السياسة الثقافية لفعلا تغيير على مستوى النمط السياسة الثقافية المتبنات أصلا، هو تغيير أكثر حدة وأكثر جوهرية، لأنه تغيير النمط السياسي الثقافية بغير كمان من الحوكمة، بغير من شكل المؤسسات وأدوارها، بغير يمكن من تعريف الثقافة أصلا بضمن السياسة الثقافية المطروحة، بغير بمستوى جذري أكثر. بشكل مثالي يجب مراجعة النموذج بشكل دوري، لكن لن نتغير النموذج بشكل عميق بدون الإرادة السياسية لتغييره. المنطقة العربية بعد الربيع العربي كلها شهدت ثورات كبيرة، وجزء منها العلاقة مع المؤسسة الرسمية، وجزء منها مراجعة فعلية إنه شو هو الدور المأمول من المؤسسة الرسمية. لا شك إنه الاهتمام بسؤال الفنون والثقافة بغض النظر عن وجود وثيقة سياسات ثقافية هو فاعل وهو مستمر وهو ملح أكثر وأكثر، لأنه كمان حقيقة جزء من التحديات اللي عم تواجهها المنطقة العربية هي بصلبة وبعمقها هي تحديات ثقافية.